اللقاء. نشوفوا الأجواء في الإمارات بين جمهوري تونس والمغرب. تكتيك باهي تحفون ياسر، لعبوا الاولاد جابوها بقليب، وان شاء الله واحدة واحدة لل finale. وديما توانسة الكل يتلموا في القهوة هذيا، توانسة ومغاربه ومروكي يخدم معنا، انا شيخين عليه يا خويا. خسرنا مع توانسة عادي، يعني ماشي براني ما خسروش، مادام توانسة توانسة كي خوتنا عادي، ما فيش مشكل. البداية طيبة جدا، إذا واصلوا بالطريقة هذه يعني يكفي أنه نتيجة إيجابية مع فريق النيجر أو الجابون تأهلنا للأدوار القادمة، وبالتالي يعني تكون المعنويات في أحسن الحالات والفريق في صحة جيدة يبشر بكل خير إن شاء الله. قلبي مع المنتخب التونسي وقلبي مع أيمن، وإن شاء الله يكمل بالمستوى دوت. دايما انا بقول دايما للحراس ان احنا ندي ال maximum بتاعنا في الماتشات، و surtout مع المنتخب التونسي. شفنا ambiance كبيرة برشا، شفنا الجالية التونسية خاصة تتفاعل مع المنتخب اليوم، الحمد لله فرحهم بالنقاط هذه والعزيمة واللعب هذا ياكد معناها خاصة تلاحم التوانسة خارج تونس ولا داخل تونس. حبينا نحسسهم اللي راهو الشعب الكل que ce soit في تونس ولا في دبي ولا في فرنسا ولا في n'importe quel في اي بقعة، رانا ديما معاهم نشجعوهم، حاضرين معاهم بدنيا وذهنيا.